انت انت. رفقاته بابا، رفقاته. صار لك شيء؟ يعني انت تخيل انت بارك في بيتك ما تحس ان البناية كلها عم طب من اول للسادس. لكن المشكلة ما هي عليك، المشكلة على لبنان. يعني ما في محل تبعتهم عليه. هنا هو خرج يضاين اكثر شيء. كله ضاين والله. فكرنا ما يلي نحن والشباب سوينا بركة انه مشان اذا نهار من حاصرنا انه في عنا سمك. هذا كلهم بياكل، كلهم بياكل. مشتوق لك، امتى تيجي؟ لا لا لا.